هاي السلام الناس كل. أولاد مفيدة عام السنة قعدت 14 حلقة، والفيديو هذي اللي قاعد نعمل فيها أنا تو هي الحلقة نمرو 15. عملت الفيديو هذايا باش نفسر لكم علاش أنا قتلت سي شريف. en fait على خاطر كنت عندي برنامج مع الولاد وكنت باش نخلط عليهم، كانوا عاملين باربيكيو بالمليار متاع بير. يا اخي سي شريف عيط لي وقال لي جا عنقني ياكاو، وانا عرفته باش يضيع لي وقتي ومانيش في نجم نخلط على الولاد. يا اخي مشيت قتلته. هذه هي الحكاية كل. باهي انا تو لازمني نمشي على روحي، وانتم كان عجبتكم الفيديو بارتاجيوها مش normal. OK باهي انا يظل ما بقى لي كان نقول لكم صح شريبتكم بالمسبخ وشاي طيبة. هاي تشاو.